الطيران الحربي على مدينة سراقب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قصف الطيران الحربي على مدينة سراقب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. 1/9/2013 قصف الطيران الحربي على مدينة سراقب. الله أكبر، الله أكبر. 1/9 آثار قصف الطيران الحربي على مدينة سراقب. الله أكبر. معك معك. معك يا ابو الامين. ابو صبيح معك. الله اكبر، الله اكبر. بالهنجار، بقلب الهنجار صرنا. المجاهدين اقتحام لمحطة القطار. صرنا على الساتر بقلب الهنجار. الله اكبر. شوي مية نماسكي. لا اله الا الله، الله اكبر. ضرب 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 ضرب، تنير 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 يا اخوة. الله اكبر. الثبات الثبات يا اخوة. الله أكبر. على السريع. يلا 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 لورا لورا لورا. خلص روح روح. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. طيران الميج يقوم بقصف أحياء طريق السد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، قصف أحياء طريق السد. طيران الميج، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. اثنين تسعة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قصف مطار دير الزور العسكري بمدفع أهل الأثر. الله أكبر، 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 الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. يشوفون قذايفنا قاعد. أبو بلال. يا الله، بسم الله. الله. ولع ولع. الله أكبر. قد تسع قوات خاصة تقوم بتدمير دبابة في سفيرة جبل عنازة. ها هي تنفجر. الله أكبر ولله الحمد. داخل البيضة هي. طلع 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 شو عم أكبر، الله أكبر، طلع طلع شو الله نبت أكبر، الله الدبابة. أكبر. طلع النار بالدبابة. الله أكبر، الله أكبر. الفرقة التاسعة قوات خاصة فجرت. اللي تعدى هيك باتجاهنا، طلع لي شايفه؟ باتجاهنا. شرقة تشريق، في مع اثنين عم يمشوا، في جنب اثنين عم يمشوا. لك طلع على الدبابة شلون عم تلب، طلع طلع شلون الدبابة عم تلب. طلع الدبابة شلون لبت. الله أكبر، الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. استهداف دبابة بصاروخ كونكوس من قبل أبطال لواء الإسلام. الله أكبر ولله الحمد. هذه الصواريخ التي غنمناها من دنحة سترد إليكم. واو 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 واو. عندك سيارة 14 ونص تكون تطلع برايحتها. الله أكبر، اشتباكات عنيفة في محيط، اشتباكات. الله أكبر، تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. قدم قدم، لا الله أكبر، تكبير، الله أكبر، الله أكبر. يا شباب، لا يا شباب، يا شباب اللي الله أكبر، أبطال الجيش الحر. أعلنت اشتباكات تشهدها بلدة عتمان في حاجز بناء الكازية العسكرية، حيث يقاوم أبطال الجيش حماية للملعب البلدي. أبطال الجيش الحر بهمتهم العالية سيتصدون لهم بإذن الله تعالى. حاصروا، بتحاصروا. تقدموا يا شباب، تقدموا، تقدموا. بس اللي ضرب يعدي بس. وعى وعى. الله أكبر، الله أكبر يا شباب. الله أكبر، الله أكبر، صاقة تسقط بجانب الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الطيار. المدنيين نزلوا بالمظلات يا شباب. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. 16/9/2013، هذا هو الطيار قائد طائرة، اسقاط طائرة ميج في ريف اللاذقية. الله اكبر، الله اكبر، اسقاط طائرة ميج في ريف اللاذقية. هذا هو قائد الطائرة. الله أكبر. هلا تفضل. هيك صار عندك. لا لا بسكتك شو عم تقول؟ لا لا ليش لما نضرب بدنا نسأل عن حدا يعني نفكر؟ ليش ما بتقول من ادلب اكل الطلقات جاي لهون؟ بس انا سمعت صوت بوم ضرب. لا ما طلع صوت بوم، فتحت جدار الصوت من هون ونزلت ضلت رايحة. ليك صار ليك حلا. بس نطلع نراقبه من فوق. ان شاء الله يجي لهون يا رب. فتحوا جبل. سفي سفي وين انا دوك راحوا؟